بعرف قديش حريصة أنت على أنه لبنان يتغير، يرجع يشبهنا، يشبه اللبنانية، وبتعطينا قوة وبتعطينا دعم أنه في ناس بالعالم مؤمنين أنه لبنان قابل للحياة ورح ينتصر.